الجيش وقت صالح النادي الافريقي، وهدف التعادل، هدف التعادل لصالح النادي الافريقي، امضاء امين العكروت. احنا قاعدين والتليفون تلفن، الو، قلت له شكون؟ قال لي انا واحد، انا صاحبه واسمي ادم، راني البركون اللي مقابل ولدك. قلت له شبيك؟ قال لي ولدك ضربته رصاصة وقاعد يتسكك في البركون. تسمع انت في السياح واحد قدام Monoprix، حتى الناس اللي اللوطه معناها direct مشاو وين السياح نتاع المراة. خرجنا نشوفوا معناها واحد automatiquement باش يسمع صياح باش يخرج، قعد فما واحد ولا اثنين يضربوا في كرتوش باش يتكلم فيهم ويقول لهم معناتها شدوا دياركم، خاطر هما مش عارفين اناهم معناها بالضبط شكون هما الاربعة هذوما. كي تلم برشا عباد ما عادش ينجموا يفرقوهم، حب يرجع العباد البلاصات. الله غالب جات كرتوشه معناتها طايشه. ما صدقتش معناها، خاطر كنا قبل بساعة بالتليفون معناها نحكيو، كي جاني الخبر معناها كلمني واحد من زملائي معناها في الكور معنا، قال لي امير، قلت له كنت معاه في التليفون، طلبت ما نجمش تحصل عليه، طلبت اخواته قالوا لي c'est vrai وصارت الحكاية. ما انا من الاول ما صدقتش الساعة، دوما طاح مانيش مصدق معناها، قلت يفجع فيا. كي غزرت له معناها يعمل لي محمد قلبي معناها، كي لقيته معناها يتحرك برشا واحد ميت يدي على قلبه معناتها نلقى الدم بالرسمي معناها حسيته معناتها كي يطلع في الروح ولا كيفاه، فهمت؟ قلت ناخذ décision معناتها باش نهزو، والحمد لله كلمت حتى الجيش وفما شكون عاوني زاده باش نهبطوا معايا، وشكون مشى معايا حتى في الكهرباء والجيش قدامي معناها، وفي الاخر خرجت. معناها شو نقول لك، انا ممكن معناها التو انا مفجوع من المنظر هذاك، ما الحمد لله كما قلت لك، يقول لي صاحبي باش يموت وكل شيء، وانا نقول له لا امير نعرفك قوي وما تخافش، وهنا وصلنا ونصبر فيه ولاباس وحكاية فارغة بقدره ربي تو تقوم. bon نقولوا الحمد لله ربي عمل الخير هو ورضيت والدين اللي في الوقت هذاك جاه طبيب ولقاه شكون في السبيطار، معناها ما لقاش فارغ، خاطر تعرف وقت صعيب برشا، شكون باش يجيك في الحالة هذيك، couvre-feu كرتوش يضرب من البلايص الكل. جاتو طلقه نارية معناتها ضربه كرتوشه في صدره، جرح خطير فهمني، كان عنده نزيف متواصل، sinon راهو خليناه معناتها كان نجمش نقولوا بعد في الصباح هذيك، mais il fallait l'opérer en urgence. وانا في الثنية j'étais franchement et jusqu'à maintenant choqué فهمني، psychologiquement j'étais pas bien، نشق وانا نرعش. خلطت للسبيطار والحمد لله، mais même si خلطت avec deux pneus crevés، la voiture complètement massacrée، البلار presque كله مكسر، طولة كل مضروبة، حجر في كبر معناتها de 15 centimètres de diamètre في وسط الكرهبه. الحمد لله انا ما جاني معناتها بدني ما تضربش، والباقي ربي يعوضه وكا. والحمد لله معناتها العملية تعدات في ظروف كما قلت لكم conditions de guerre، ما نجمناش نعيطوا l'équipe du bloc كاملة باش نجموا نعملوا العملية تاعنا. Donc on a travaillé avec le strict minimum. D'ailleurs نستغل الفرصة هذه باش نشكر الجماعة اللي معايا الكل. ان شاء الله ترجع لنا بقوة على ان شاء الله لاباس. ça va فرهدت توا خرجت؟ والله باش نمشي نعمل سكانين نشوف انا شي كاين، ان شاء الله تكون لاباس. ربي معك، ربي معك.